علاج فعال ونهائي لتقوية المناعة، علاج نزلات البرد والإنفلونزا، والأكثر من ذلك وصفة سحرية لتنقية رئة المدخنين لمن يعانون من مشكل السعال، آلام الصدر، ضيق التنفس، نزلات البرد، وطرد البلغم. تنظيف الرئة للصغار والكبار بمكونات سحرية، وأحسن وصفة صالحة بالنسبة للشتاء. والأكثر من ذلك تعتبر من بين الوصفات القوية لعلاج ارتفاع درجة الحرارة، التخلص من البكتيريا خاصة في الجهاز التنفسي، الجيوب الأنفية، وتنفع كذلك لمن يعانون من مشكل الكحة وضيق التنفس. كما سبق الذكر، جوج ديال الوصفات نتيجتهم من أول استعمال تغنيك عن استعمال الأدوية. نتمنى لكم فرجة ممتعة، ونبدأ على بركة الله. هنا كما شاهدتم معي، بعد أخذ للبصل الأحمر قمت بوضعه على النار. وهذه الوصفة كانت من بين الوصفات المحببة عندي في فترة كورونا، بحيث قام العديد من معارفي بالعلاج بها، وأكيد كانت سحرية في إنقاذهم من أصعب النزلات. هنا سنضعها في إناء زجاجي، ونقوم بإضافة أحد المكونات التي تنشط الدورة الدموية، الشيء الذي لا يترك العقد في الجهاز التنفسي، وهو الزنجبيل أو سكينجبير. ولكن قبل ذلك سأقوم بإضافة العسل الحر في هذه الوصفة، ملعقة كبيرة منه تعمل على تقوية المناعة، وكذلك تخلص من مشكل الجفاف الذي يكون في الحلق وبحة الصوت. نقوم بعملية التحريك والتخليط الجيد. انظروا معي الشكل. وأضيف كذلك ملعقة كبيرة من زيت الزيتون، من الأفضل يكون أصلي. انظروا معي شكله كيف أصبح. ممكن إضافة فص من الثوم. نقوم بحكه وإضافته إلى الخليط. وإذ كنتم مرضى سكري نستغني عن العسل ونكتفي بزيت الزيتون حتى لو كان العسل حر. في هذه الأثناء نقوم بتغطية هذا الإناء ونضعه جانبا. إناء آخر نقوم بتنقية بصلة واحدة، دائما من الحجم الصغير. بالنسبة للبصل الذي يكون من الحجم الصغير يكون أكثر فعالية من البصل الرومي أو البصل الذي يكون ذو حجم كبير. ومن الأفضل في العلاجات سواء للسكري أو كذلك للكحة استعمال الذي يكون لونه أحمر غامق. نقوم بعملية البشر أو عملية الحك الجيد. انظروا معي. بعد ذلك نقوم بأخذ هذا الخليط، ومن الأفضل أن نقوم بحكه في المبشرة الرقيقة
أفضل من هذه التي تكون عيونها واسعة. انظروا معي شكله كيف أصبح. سنحتاج إلى كأس نضع فيه كمية البصل التي قمنا بتحضيرها، ولا ننسى أنه أنسولين طبيعي 100%، يخلص أو يعالج مرض السكري والكوليسترول والدهون الثلاثية. انظروا معي. بعد ذلك نقوم بإضافة المكونات التي سنحتاجها في هذه الوصفة للحصول على شراب أو سيرو أو أنتيبيوتيك طبيعي. والأهم في هذا أن كل الأعشاب التي سنستعملها تكون جديدة، وتكون من الأفضل محضرة في البيت أو مطحونة في البيت. دائما العسل حاضر بامتياز في الوصفات التي تقوي المناعة. وهنا سأقوم بخلط المكونات وتغطية الخليط بعد إضافة كأس من الماء الغليان جيدا، ونمر للمرحلة الموالية لإضافة بعض الأعشاب. وما زال الخليط هنا ساخن، سنقوم بإضافة الدرسين أو ما يسمى بالقرفة البلدية والتي تكون أعواد. نقوم بخلط المكونات جيدا، وهنا نقوم بتغطية الخليط وتركها على الأقل نصف ساعة. بعد ذلك نقوم بأخذ صفاية، نقوم بتصفية الخليط جيدا مع حك كمية البصل، تدفئة الخليط. وبعد ذلك بالنسبة لهذا الكأس نقوم بشربه عند النوم أو الخلود للنوم، وعدم شرب الماء بعدها. أما بالنسبة للوصفة الأولى بعد مرور 12 ساعة نقوم بأخذ ذلك السائل ونشربه على طيلة النهار، وخاصة قبل الوجبات، بحيث يعمل بشكل كبير على علاج الكحة، خاصة عند من يعانون من مشكل الربو والحساسية، ويعانون كذلك من مشكل الثقة. وصلنا لنهاية الحلقة، ما لم يبقى لنا إلا أن نودعكم إلى اللقاء.